صحيح هي فكرتها original ما اختلفنا، بس الدالي اللي طور عليها وعملها فكرة مثل العالم والخلق، بعدين صارت بدها تقعد وتتناقش معي. ليش الحمارة من امتى بتفهم بالفن؟ ليك إذا بتقرب علي وقسما بالله لأكمشها من رموشها وحطها بالأرض وأنزل خبط فيها خبط ولزق. ليك كيف كل بدني عم يرجف وينفض منها. لك خلص كسرت لي عمري خلص. بتعرفوا هدول الخلايا بالدماغ عم يفرقوا وحده وحده، دمرتهم. احكي مع مالك، لا عم تحكي معي. مالك وينه؟ وين راح مالك؟ لك شو بك انت؟ تضرب بضرب، وين مالك؟ برمي برمي، ماني خايف. وينه مالك؟ ما بعرف، دق له، شو بيعرفني انا وينه؟ نزل.